السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. أعزائي الطلبة، هذه الحصة الأولى من درس الدوال الموجهة لقسم الجذع المشترك العلمي والتكنولوجي، وغادي يكون الدرس بالفرنسية. كما كتعرفوا المقرر الآن أصبح بالفرنسية في الجذع المشترك في أفق التعميم ديالو على باقي المستويات في السنوات المقبلة. إذا الدرس ديالنا ديال اليوم هو لي فونكسيون. الشرح غادي يكون بالعربية لأن الأكثرية ما كيضبطوش المفاهيم مزيان بالفرنسية. إذا غادي نحاول ندير الشرح بالدارجة باش شوية المفهوم يترسخ أفضل. إذا هذه الحصة الأولى من درس الدوال غادي نديرو فيها غير عموميات الجينيراليتي اللي غادي نطرقوا فيها 3 ديال المحاور. المحور الأول فونكسيون نيميريك ا ان فاريابل. ما معنى فونكسيون نيميريك ا ان فاريابل؟ ديفينيسيون ديالها، واحد المثال. ثم دومين دو ديفينيسيون دون فونكسيون نيميريك، وهذا المحور جد مهم غادي تبقاو تستعملوه في جميع الدوال في السنوات المقبلة. ثم ريبريزونطاسيون غرافيك دون فونكسيون نيميريك. من قبل كنتو شفتوا بعض التمثيلات المبيانية البسيطة على شكل مستقيم فقط، الدالة الخطية والدالة التآلفية، ولكن هذه السنة غادي تنفتحوا على بعض التمثيلات المبيانية المعقدة شيئا ما، مثل هذا المبيان الموجود هنا في الجانب. إذا نمروا الآن المحور الأول، تعريف ديال دالة عددية. إذا سوا دي اون بارتي دو ار، يعني دي واحد الجزء من ار، يعني واحد المجموعة من الأعداد ضمن ار. On appelle fonction numérique f à une variable x définie sur d. طيلة هاد السنوات غادي تقراو الدوال من متغير واحد، ولكن من بعد راه كاين بعض الدوال اللي عندها عدة متغيرات. كاين دالة بمتغيرين، كاينها بثلاثة إلى غير ذلك. إذا كنقولوا f fonction numérique à une variable x définie sur d، ولا كنقولوا f une fonction de d vers r، يعني من d نحو r. Toute relation qui associe à tout élément x، يعني كل علاقة qui associe à tout élément x de d un unique élément de r qu'on le note f de x. يعني هي واحد العلاقة اللي كتربط كل عدد x من هذاك الجزء d بعدد واحد نسميه y مثلا من r، يعني بعدد واحد حقيقي qu'on le note f ل x. هذا ال y هذا اللي كنربطوه بال x كنرمزو له ب f ل x. وهاد العلاقة هذه كنكتبوها بحال هاد الشكل f de d vers r qui associe tout x à son image f de x. vocabulaire بعض المصطلحات. d كيتسمى domaine de définition de la fonction f. on le note souvent df، غالبا كنرمزولو ب df. f de x كنسميوها l'image de x par la fonction f. x كيتسمى antécédent de f de x. وهنا ردوا البال ما كتبناش لونتيسيدون، كتبنا اونتيسيدون لان بعض الصور ما عندهاش سابق واحد. اونتيسيدون هو السابق. كيكون صورة عندها مثلا عددان كيشتركوا في صورة واحدة، بحال الدالة x أس 2 غادي نشوفوها من بعد. مثلا إلا خدينا واحد الدالة x أس 2 ناقص 3 مثلا أس 2 كتعطينا 9، يعني الصورة ديال ناقص 3 هي 9. و3 أس 2 أيضا كتساوي 9، يعني الصورة ديال 3 هي أيضا 9، يعني 9 عندها سابقين 3 ناقص 3. إذن هادشي علاش إكس كنقولو غير أونتيسيدون مكنقولوش لونتيسيدون. ندير واحد المثال. سوا f la fonction numérique définie sur l'intervalle 0 plus l'infini، ولا كنرمزولو ب r plus par f de x est égal 3 racine de x plus 1. on écrit alors، يعني الكتابة ديال هاد الجملة الأولى كاملها كنكتبوها على هاد الشكل هذا f de 0 plus l'infini vers r qui a x associé 3 racines de x plus 1، ولا كنقولو qui a x fait correspondre 3 racines de x plus 1. l'image de 1 sur 9 par la fonction f est de. pourquoi؟ يكفي نعوضو x ب 1 sur 9، غادي تعطينا f de 1 sur 9 est égal à 3 racines de 1 sur 9 plus 2 اللي هي 3 fois 1 tiers plus 1. نختزلو 3 مع 3 تعطينا 1 plus 1 est égal à 2، يعني الصورة ديال 1 على 9 هي 2. maintenant l'antécédent de 13 et 16
car f de 16 est égal 3 fois racine de 16 plus 1 est égal à 13. هنا قلت l'antécédent لأن 13 ما عندهاش شي سابق آخر من غير 16، ولكن إلا ما كناش عارفين كنقولوا 16 est un antécédent de 13 car f de 16 نحسبوا الصورة ديال هذيك السابق 16 وغادي نلقاوها هي هذيك 13. moins 1 n'admet pas d'image par f. علاش n'admet pas d'image؟ يعني ما عندوش شي صورة. علاش؟ لأن بكل بساطة هذاك ناقص واحد ما كينتميش لذاك المجال الاول اللي كتنطلق منه الداله، ما كينتميش للصفر بلس لانفيني. فوتو المحور الثاني دومين دو ديفينيسيون دون فونكسيون نيميريك. واش هو دومين دو ديفينيسيون؟ نعطيو التعريف ديالو. لو دومين دو ديفينيسيون دي اف دون فونكسيون اف est une partie de R، يعني واحد الجزء من R dont tout élément x admet une image réelle، يعني كل عدد حقيقي فهذا دي اف هذا admet une image réelle، يعني عنده واحد الصورة par f، c'est-à-dire l'image de x existe dans R. يعني الدي اف هو اللي كنسميوها بالعربية مجموعة التعريف ديال الدالة، هي واحد المجموعة من الأعداد اللي عندها صورة بهذه الدالة f. اما الاعداد اللي ما عندهمش صوره بهذه الداله f، يعني ما كايناش ولا كتعطينا بلس لانفيني ولا موال لانفيني، هادو ما كينتميوش للار، هادو ما كينتميوش لهاد الدي اف، هادو يعني كيتحايدوا. بحال الموازنه اللي قلنا في المثال السابق ما يمكنش نديروه تحت الراسين كاري، لان كنعرفوا الراسين كاري تحتها كنديروا غير لي نومبر بوزيتيف، دونك هذاك موازنه ما كينتميش للدي اف، ما نقدروش نحسبوا الصوره ديالو. En d'autres termes, بمعنى آخر x appartient à df équivalent à f de x appartient à r. يعني باش يكون x كينتمي ل df خص f ل x تكون موجودة، يعني تكون عدد حقيقي. ندير واحد l'exemple. Le domaine de définition de la fonction f définie par f de x est égal 2x3 plus x au carré plus 1 est quoi؟ إذا نفكروا معايا domaine de définition ديال هذا واش غادي يساوي. اذا كنجي كنشوف هذاك الاكس واش كاين شي شروط عليه، الا ما كان عليه حتى شي شروط يعني نقدروا نكتبوا في بلاصتو اي عدد. اذا كنقولوا دومين دو ديفينيسيون دو اف في هذه الحاله هو ار. علاش؟ كار توت اليمون دو ار ادمي اون ايماج باغ اف، اي عدد حطيناه في بلاصه الاكس راه نقدروا نحسبوا الصوره ديالو. Le domaine de définition de la fonction g définie par g de x est égal 3 sur x moins 1 et r étoile. علاش r étoile؟ لأن هنا x كاين في المقام، وكنعرفوا أن المقام x ما خصوش يساوي صفر. إذا r كاملها إلا حيدنا منها الصفر كنعبروا عليها r étoile. car seule l'image de 0 qui n'existe pas dans R، غير l'image ديال 0 اللي ما كايناش. إلا بغينا نحسبوا جي اللي صفر ما غاديش نقدروا نحسبوها، تعطينا 3 على صفر ناقص 1 و 3 على صفر ما يمكنش نحسبوها. إذا كنحيدوا هذاك الصفر من domaine de définition ديال الدالة G. المثال الثالث. Le domaine de définition de la fonction h définie par h de x est égal racine de x sur x moins 2 moins 1. إذا هنا واش كتلاحظوا كاين شي شروط على الإكس ولا ما كانش؟ إذا كما قلنا في المثال السابق الأول كاع بأن الجذر مربع ما خصش يكون الداخل ديالو عدد سالب، يعني هاد الإكس كي خصو يكون؟ إذا خصو يكون غير من صفر للفوق، يعني ينتمي لإر بلس ولا المجال يعني صفر بلس لانفيني. ولكن ما تنساوش أن عندي هنا أيضا المقام فيه إكس موان 2، x موان 2 كاملها ما خصهاش تساوي صفر. اذا باش ما خصهاش تساوي صفر يعني هذا الاكس هذا ما خصوش يساوي 2. اذا في المحصله x خصو يكون موجب ما خصوش يساوي 2، يعني دومين دو ديفينيسيون دو h غادي يكون هو من صفر حتى البليس لانفيني ولكن محيده 2. اذا كنعبروا عليها بهذه الكتابه هذه صفر 2 اتحاد 2 plus l'infini. 0, 2, union 2 plus l'infini. Car tous les nombres qui sont sous la radicale doivent être positifs. هذا الشرط الأول اللي قلنا.
يعني x كينتمي ل 0 بلس لانفيني. والشرط الثاني et le dénominateur يعني المقام doit être non nul c'est-à-dire x différent de 2. اذا الا جمعنا هاد جوج الشروط هادو يعني كنديروا التقاطع ديالهم، هاد الشرطين كنديروا التقاطع ديالهم كنلقاو 0 2 union 2 بلس لانفيني. فوتو المحور الثالث représentation graphique des fonctions numériques. définition ما معنى représentation graphique؟ إذا soit يجي un repère orthonormé du plan. orthonormé كتعني orthogonal et normé. orthogonal متعامد، normé وحدة التدريج ديال الأفاصيل هي نفس وحدة التدريج ديال الأراتب واللي كيساويو واحد، بحال هاد الرسم اللي كاين هنا في الجانب. f est une fonction numérique de d vers r يعني من واحد الجزء يعني من مجموع التعريف ديالها vers r. La représentation graphique CF كنرمزو لها ب CF de la fonction f ولا كنقولو باختصار courbe de f est l'ensemble de points m, x, y qui vérifie x appartient à d et y est égal à f de x. يعني la représentation graphique ديال شي دالة f هو مجموعة من النقط ذات الإحداثيات x y، ولكن هاد x و y كيحققوا الشروط التالية. x خصو أولا ينتمي لمجموع التعريف ديال الدالة، لأن إلا ما كانش كينتمي لمجموع التعريف راه ما عندوش شي صورة. ثانيا هاد ال y هذا هو الصورة ديال x بالدالة f يعني y تيكالا f دو x. إذا إلا رسمنا كاع هاد النقط هادو كاملين في واحد المعلم غادي نلقاوهم كيشكلوا لنا واحد المنحنى مثلا بحال هذا اللي كاين هنا في الجانب ام ذات الاحداثيات اكس والارتوب y اللي هي اف ل اكس. الا رسمناهم كاملين غادي نحصلوا على هذا المنحنى هذا. غادي ندير واحد المثال اللي نوضحوا فيه هذا الشيء هذا. سوا لا فونكسيون اف دو ار فيغ ار. علاش قلنا هنا دو ار يعني هنا مجموع التعريف، من نقولوا دو ار يعني مجموع التعريف ديال اف هي ار. علاش؟ لان اكس اس 3 هنا ما اكس ما عليه حتى شي شرط، اي عدد في ار راه ممكن نحسبوا الصورة ديالو. إذا لو غراف دو اف اي كنقولوا لو غراف دو اف ولا لا كورب دو اف اي. إذا غادي نخدم بواحد اللوجيسيال اللي كيرسم لنا الدوال وغادي نديرو بطريقة مبسطة. إذا الدالة ديالنا قلنا هي اف بحيث اف ل اكس تساوي 1/5 اكس أس 3 ناقص 1. اختاريت مثلا أول شيء نحسب الصورة ديال ناقص 3. إلا حسبناها عوضنا إكس ناقص 3 غادي نلقى ناقص 6.4. إذا بهذا غادي نلقى واحد النقطة M اللي كتحقق الإحداثيات الأفصول ديالها ناقص 3 والأرتوب ديالها ناقص 6.4. الآن غادي نحرك هاد الام هادي. إذا لاحظوا الصور كيتغيروا، يعني الصورة ديال ناقص 2، الصورة ديال ناقص 1، الصورة ديال 0، الصورة ديال 1، الصورة ديال 2، والصورة ديال 3 وديال 4 وديال 5. إذا هادو كيعطيونا بعض الصور. ما تنساوش هنا لاحظوا في الشكل ولاحظوا هنا أيضا. إذا كنبقى نحرك كل ما تغير الأفصول كيتغير حتى الأرتوب، لأن الأفصول هو السابق والأرتوب هو الصورة ديالو. إذا النقطة M لاحظتوا كتمشى في واحد المنحنى معين بواحد الطريقة خاصة. إلا صلنا بهم بخط هاد النقط كاملين إذا حتى اف ل 5 وإلا طلعت شحال ما طلعت غادي نبقى نلقى الأراتيب ديال هاد الدالة هادي. إذا هاد النقط هادي كنوصلوها بخط وكنلقاو واحد المنحنى اللي هو هذا اللي هنا. إذا لاحظتوا النقطة كتمشى غير بداك المنحنى مكتخرجش عليه. وإلى اللقاء إلى حصة مقبلة إن شاء الله.